شيء، واليوم رجعنا لكم بحلقة جديدة من لافا كرافت. أسف على السحبة الطويلة بس خربت ماينكرافت، ويلا اليوم تصلحت فقد خلنا نصور على طول. وهم راح يدخل عضو جديد للسيرفر أو لسلسلة لافا كرافت، وراح أدخله يعني أتوقع بعد أسبوعين أو ثلاثة. بس في تحدي اللي هو إن نوصل 10 لايك و4 تعليقات أو 3. فيب وبس كذا نوصل على طول راح أدخله ثاني يوم من يوم، بس إذا وصلنا هذا العدد. فاليوم حلقتنا راح تكون البحث عن الكلاب أو الولف، واللي يسأل من وين سيف دايمت عشان لا تقولون يعني جيم مود مدري ايش. صنعتها بالبيت وجهزته، بقالي بس حبتين ولكن لآلة التطوير. إن شاء الله عن قريب راح نصنع التطوير. طبعا جهزت الأغراض وجيت هني عشان يعني لا أطول، ما عندي أكل مرة كثير يعني أتوقع راح أموت. فيب إن شاء الله ما أموت. لا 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 لا، متنا طاب شكله زومبيز عطوت قتالنا، سيف دايما راح علينا. طيب شباب راح اجيب الاغراض وارجع لكم. شباب الحين اوكي شباب الحين لقيت الاغراض وقتلت الزومبيز عطوت. فيب استخدمت جيمود فعلا، بس هاي اول مرة استخدم جيمود والله يعني عشان مرة أكثر من ساعة مليت. فالصراحة استخدمت جيم مود يعني السيف هذا وخلى أجيبه. فيب شباب نكمل رحلتنا كذا وبس. يلا الحين خلينا نكمل رحلتنا. اوكي طبعا وين نروح؟ بنروح حاليا يمل هذه وش اسمه نسيت، اليوم السبونر عرفتوا هذه المنطقة. خل اتذكر بس اسمها. ايوه تذكرت اللي اسمها الصبروز. لازم نروح يمه عشان نلقى يعني كلاب. يعني لا أحد يكتب بالتعليقات جاي تسب كلاب، مو جاي أقول لكم بس يعني هم اسمهم كلاب يعني وش نسوي. طيب ما جاي القهوة والله طويل والمسافة طويلة. أنا مش أتوقع لازم أمشي مرة كثير عشان ألقى عليه هذه. والله ناسي اسمه، ناسي ماينكرافت، ناسي أبو ماينكرافت. تبون أنزل يعني لعبة ثانية غير ماينكرافت؟ تبون أنزل غيره؟ قولي. وأخيرا لقينا منطقة صبروز، وأخيرا بعد ساعتين من والله ما ساعتين، ساعة ونص يعني ساعة ونص. طيب الحين المهمة الأصعب من منطقة صبروز أننا نلقى كلاب. وين حنلقاهم؟ بس نقول إن شاء الله نلقاهم. اوكي لقينا بومكن بس ما معانا اكس، فعادي ما في مشكلة.
والله خلنا نكتسب ممكن نحتاجه، ومو مرة نحتاجه بس يمكن نحتاجه. لو احتاجنا ناخده وقلنا رحلة استكشافية بنستكشف يعني، نشوف يلي نلقاه ناخذه. تخيل شباب نلقاه نقري، والله بيكون شيء أسطوري يعني. أكيد يمكن نلقانا فيها دايموند أو شيء. أنا ما في بحيث ما في قرية سبروز، فيب مستحيل. بس خلنا نجيب ديرت. أصلا ليش أنا جبنا بصعد بالديرت. مت ما في مشكلة. طيب أصعد. والله وين ذا وش يصعد له؟ أوح. طيب يعني وين فيه؟ وين كذا منطقة كاملة ما فيها شيء. افتح من هنا اجيب العيد. والله ما شيء. ايوه ذاك واحد. حلو واخيرا لقيناه شباب، لقيناه. لا بموت. عادي ما في مشكلة، نضحي من اجلك. تعال ورح. لا تروح شباب، لا يروح علينا بسرعة. لا وينه تو كان هنا. وات والله العظيم شفته. ايوه شفته. تعال كلب. تعال خذ 2 ورع. ترى هذا اخر واحد. الو لا ما تروض. ليش؟ والله محسب يتروض. ذا شكله ما يشبع. والله ما تروض. فشلت معنا. لو في طريقة يعني اخذه معي للبيت ثانية، في طريقة. خلينا نشوف نقدر نسحبه بالدجاج. اتوقع نقدر. يب خلينا نشوف. تعال معي دجاج تبيه. تعال معي دجاج تبيه. تعال. هاي والله ما يجي شباب. والله نبي عيال بس المشكلة ما يجي يمنا. والله لقينا كثير. تو نلقى كثير عشان الحين ما نبيه. ايوه لقيت فكرة حلو. عندي فكرة اسطورية. بس وات والله لحقنا. تعال دجاج. تعال اي معي دجاج تبيه. تعال والله قهر. وين؟ لحقني. تعال. 4 عظمات ما كفت المشكلة. طيب يبي شي نسحب فيه. اتوقع راح احفر له نفق واخذه للبيت. بس وش يحفر له نفق؟ لو هناك بحفر له نفق اتوقع عادي، ولا اركب السفينة واخذه. والله ما ادري صراحة، ما ادري. بس احسن شي واسهل الشي هم اني اجيب قارب وخله يركب فيه. ركب فيه يعني وناخذه على طول البيت. بس ما اتوقع بقدر اخذه. تعال وينك؟ الو تو كان نوات. طيب تو كان هني. يب هذا هني. ايوه تعال. وينك؟ وين رحت؟ هاي ليل. طيب وينك؟ ما في ولا واحد. والله دور غيري احسن لك. دور غيرك ما في مشكلة.
كثير. ليش بس اجي يمك يعني؟ يعني الحين شفت نفسك انك بس الكلب الوحيد. والله يلقى غير. ايوه اخيرا شقر كان شباب، واخيرا لقينا. مرة نحتاج شقر كان، بس مشكلة اتوقع الحلقة الجاية ما راح تكون البحث عن جانجل ولا شيء، راح تكون بس عبارة عن تضبيط مزارع. يعني سوينا مزارع قصب سكر ويت وجزر إذا لقينا يعني. طيب كمية كبيرة وأسطورية بعد. الشجر كان خلنا نجيبه، نحتاج الشجر نجيبه ماذي، نحتاج كل الشجر موجود عشان التطوير. والله يحتاج له مرة، أتوقع أكثر من ستاك يعني. أكثر بكثير. وش ما يكفي أصلا، ربع ستاك ما يكفي. أتوقع ذاك واحد. يب ذاك. لا مو لا واحد، والله العظيم واحد. تعال وقف وقف يا أخي. واختفى وخلاص. يبغى يرجع للبيت وخلاص. خلاص شباب برجع للبيت. وش بسوي يعني؟ ما حد يجي. فيب لين نجمع عظام كثير راح نجي هني مرة ثانية. مع انه قرب الليل يعني يرسبون سكيلتون نقتلهم ناخذ العظام. بس خلاص ما يحتاج. خلنا نروح البيت. راح اوصل البيت خلف الكواليس. فنكون وصلنا نهاية الحلقة. ان شاء الله عجبتكم. لا تنسوا اللايك واشتراك، تضغطوا زر الجرس، وراح اجمع عظام خلف الكواليس. بس مع السلامة. خذوا ويت. سلام.